مساء النور عليكم، اموركم هانيه؟ نتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو كلكم بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم تحلية ديال لوتوس، ولكن هذه المرة بطريقتي رائعة، زدت عليها اضافات اللي خليوها تجي بنينه. اي واحد كلا عندكم الا وغيسول على السر ديال البنه ديالها. غادي تعجبكم بزاف الا جربتوها، surtout الا كانوا جايين عندكم ضياف وبغيتو ديروها، فاكيد وكونوا متاكدين انها غادي تعجبهم بزاف بزاف. نتمنى تخليو ليا les likes ديالكم، les commentaires ديالكم اللي كيحفزوني، والا كنتو جداد مرحبا بكم. ونبداو بسم الله. عندي هنايا غادي نحتاج واحد العلبة ديال la crème fraîche، شوية ديال زبدة لوتوس، وعندي ال fromage mascarpone. المهم من بعد غنقول لكم باش يمكن لكم تعوضوا. عندي هنايا واحد العلبة ديال 200 مليلتر، تكون من الاحسن، عرفتوا دابا الحال سخون، تكون باردة، حاولوا ديروها بنص ساعة قبل ما تخدموا، تكون في المجمد. صافي هنا غنحاولوا نطلعوا هاد الكريمة مزيان تطلع، يفطلع غنحيدوها وندخلوها الثلاجة. وهنايا غادي نجيب واحد جوج بياض ديال البيض وغادي نطربهم مع واحد الفانيلا وجوج معلقات صغارين ديال السنيده. كنأكد على جوج معالق صغارين. هنا حنا بغينا نحصلوا على مورانغ. هاد la meringue هي اللي كتخلي الخليط يجي كتيف، وسبحان الله العظيم كيجي فيه واحد المذاق زوين بزاف بزاف. هنا وانتم كطربوا وانتم كتزيدوا سنيده بشوية بشوية، حيت الا زدتوها في الاول فما غاديش تحصلوا على مورانغ اللي تكون متجانسة. ها نتوما la meringue راني فايت ديما كنصاوبها معكم، كتحصلوا على داك المنقار ديال العصفور وكتكون متماسكة، وتيلا قلبتوا ال moule ما كتقلبش معكم، زعما ما كتهبطش. هنا غادي نجيب الخليط ديال الكريمة، الخليط الاول اللي كان في الثلاجة، وغادي نزيد عليه هاد بياض ديال البيض. une fois تزيدوا عليه بياض البيض دخلوه للثلاجه باش يحافظ على نفس البرودة ديالو وما تخسرش لكم الكريمة. وهنا غادي نجيب الصفار ديال جوج بيضات اللي خدينا البياض ديالهم، حتى هو غادي نطربو مع واحد الفانيلا وجوج معلقات صغيورين ديال سنيده. في الصفار ديال البيض ما نتوماش محتاجين ضيفوا سنيده دفعه واحدة، ماشي مشكل، ما كيطرى ليها والو. هنا غادي نطربوا الخليط مزيان بال batteur حتى يولي لينا داك الصفر بحال كيولي كيف تنقولوا حنايا داك الصفر فاتح. صافي وغادي نزيدو على الخليط الاولاني ديال الكريمة وديال المورانغ. وهنا غادي نضيف ديك الساعات، المهم كل واحد فيكم هنا وشنو اللي عنده. انا كان عندي متوفر الماسكاربون، ضفت نص علبة. ممكن ديروا غير الفرماج العادي ديال الدهن، ديروا مثلا واحد 4 الحبات ديال الفرماج او لا جوج معلقات نتاع الفرماج العادي. صافي وكندير هنايا واحد جوج معلقات ديال الزبدة ديال لوتوس اللي بالطبع الحال كنكون هكا شوية ذوبتها. كندير واحد الحمام ديال حمام مريم، كندير فيه القريعه وكتذوب، هي هو ما تضيفوهاش والكريمه وهذه والزبده لوتوس سخونة، لان غادي تخسر لكم الكريمة. كنخليها هي كتدفى شوية وكنضيفها على الخليط. صافي وعاودوا طربوا بال batteur مزيان مزيان تنسجموا لكم العناصر كاملين، وهذاك الفرماج ما يبقاش محبب بزاف في الكريمة. كتحصلوا على كمية شوية نيت زوينة. كيجي سبحان الله العظيم، ماشي بحال الا درتو غير الكريمة هي وزبده اللوتوس بوحدهم صافي، فلا هذا فاش كنزيدو عليه داك صفارة البيض هكذاك، وكنزيدو عليه هذاك الجبن، وكنزيدو البياض ديال البيض هكاك مورانغ، كيجي واحد التناغم زوين بزاف بزاف. صافي نتوما راه كتخلطوا الخليط راه غادي وكيتزاد. وصافي هنايا ممكن تخليوه واحد الثلاجة في واحد شوية بين ما زعما كملتو حطيتو هاد les verrines. انا كنستعمل هاد les verrines راه دايرين غير شي 12 ريال تقريبا، والصراحة كتستعمليهم مرة ما جوج ما ثلاثة، هادو راه عندي منيمتا. تكملي منهم وتغسليهم. بالنسبة هنا كندير واحد المعلقة ديال هذا الكريمة ديالي اللي صاوبت، وكنجي كندير بسكوي. بالنسبة للبسكوي فانا صراحة درت شوي ديال البسكويت لوتيوس، درت ال paquet اللي فيها اللي كتباع ب 15 درهم، درت منها شي حبيبات، ولكن زدت عليهم صابلي. طحنت اللوتيوس مع صابلي تاني جا زوين، صابلي بالكوك وهذاك في المذاق ديال الزبدة ديال اللوتيوس كيجي زوين. كندير طبقه ديال الكريمة، طبقه البسكوي، طبقه كريمة، طبقه بسكوي. شوفوا كيفاش كيجي وكتجي زوينة. واخر حاجة كندوب هذيك زبدة اللوتيوس وكندير هكا، كندير بها خطيطات. اللي بغى يكون سخي شوية وبغى يدير طبقه اخرى ديال هاد الكريمة ديال زبدة اللوتيوس ماشي مشكل، انا اكتفيت هي بهاد الخطيطات، كيعطيو المذاق زوين وما كيجيش قهيم كيف كنقولوا، ما كيجيش كثير ولا كيقهم ولا شي حاجة، كتاكلوا هذيك داك ال verrine وكتستمتعوا به بزاف بزاف. هنا من بعد ما كملتهم كاملين كنجيب نص حبه، كل حبه ديال اللوتيوس كنقسمها على جوج، حطوها فوق ال potager هي اللي قسموها باش ما تهرش لكم، وكنضيف هذوك الانصاف هكاك فوق هاد les verrines، وكنعاود نزيد ندير فوق منهم واحد شوية ديال الكريمة ديال هاد زبدة اللوتيوس باش كيجي شوية زوين وعاطي المنظر. ممكن تعوضوا بالشوكولا ديال الدهن، ديروها حتى هي. المهم بصراحة فاش ذاقوه عجبهم بزاف بزاف بزاف. شي حاجة ما هياش شي حاجة جديدة، ماشي شي حاجة غير هكا خلطي الكريمة صافي مع زبدة اللوتيوس وهي، لا هذا زوين بزاف بزاف. كنتمنى ان شاء الله تجربوه وتكتبوا لي في ال commentaire كيفاش جاكم، وما تنساوش تابوناو عندي في القناة. مرحبا بكم.